الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض والمؤمنون
الله. سمع الله لمن حمده. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا ذا القوة المتين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم أيدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك، وأنزل عليهم سكينتك ورحمتك يا رب العالمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في سوريا، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في سوريا، في حمص وفي مدنها، في باب عمرو والخالدية يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل عليهم سكينتك ورحمتك يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في سوريا، اللهم امددهم بمدد من عندك، اللهم امددهم بمدد من عندك. اللهم قو شوكتهم وثبت أقدامهم، وانصرهم على من طغى عليهم وتجبر عليهم يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك بمن يستضعف إخواننا في سوريا. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم واجعل كيدهم في نحورهم، واجعل تدبيرهم تدميرا لهم، واشغلهم في أنفسهم، واجعل الدائرة عليهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على محمد وآله وصحبه. الله أكبر.